شوف تعرف تفرجت تيتانيك جاك وروز. ونقول لك حاجة، روز كنتي قادرة ترفدي جاك، وهذيك الحطبه كانت قادرة ترفدكم بين زوج. ما على باليش بالك directeur كان شغل choix هذا artistique. صح يا خويا، انا ما réalisateur، دخلتنيش oui، في راسي. جيمس كاميرون normalement يخرجوا. oui. شوف دوكا كنت وجيت في بلاصة جاك، est-ce que تطلع تا فوق الحطبه ولا تخليه روز مع هذه اللي تحبها؟ هي capable نحيها وندي انايا الحطبه هذيك. ما نكذبش عليك، شغل انا انسان وعندي غريزة ومنها من هيك، تسمى كي شغل غريزة تاع النجاة، نحيها ونركب انا في الحطبه. ماشي زعما ما نحبكش ولا، بصح راه غالب انا دوكا نكون صح. ما تريزيستيش البرد، ما الحب ما يوقفش مع البرد. لا لا، كاين. normalement توقفوا مع بعضكم. كاين et mais بصح الا وصلت وين واحد فينا ينجو، ما نقدرش نعطي حياتي باش تعيشي. c'est-à-dire ماكش تحب؟ لا لا، نحبها، mais بصح ماشي دوك انايا نموت انا باش تي تعيش.